أهمية القرنفل للوقاية من السعال. مضاد قوي للميكروبات. يحتوي القرنفل على مركب الأوجينول اللي يقتل البكتيريا والفيروسات اللي يمكن تسبب السعال. يخفف التهاب الحلق. خصائصها المضادة للالتهاب كتساعد على تهدئة الحلق ومنع تهيجه قبل ما يتحول لسعال. يقوي المناعة. غني بمضادات الأكسدة اللي كتقوي الجهاز المناعي وتقلل فرص التقاط نزلات البرد. يرطب المجرى التنفسي. شرب ماء القرنفل الدافئ كي يساعد على ترطيب الحلق ومنع الجفاف اللي كيهيج السعال.